شجون قاعد تدور عن بديل بالنسبة لأحمد البريتشي، فتبي يعني دائما تسوي هذا ال show، وهذا واضح. وخلنا نرجع، اعتقد جوجل موجود، خلنا نرجع نكتب مثلا شجون.